إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة سبحان الله تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة سبحان الله ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. سبحان الله نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم سبحان الله ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. سبحان الله نزلا من غفور رحيم. نزلا من غفور رحيم. صدق الله